ومساء النور عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيح لاباس؟ غبرت عليكم ياك؟ كي دايرين؟ عواشركم مبروكه، نتمنى تكونوا يا ربي بخير وعلى خير. جمعه مباركة تدخل عليكم بالصحة والسلامة والهنا. مبقاش كنحط البنات بزاف، ما كاينش تفاعل الصراحة وعكزت على القناة. مرة مرة واحد كيجي احباط في اي حاجة البنات، والقناة كتبغي الصبر. المهم شكرا لكم بزاف على الناس اللي تيسولوا فيا وتقولوا لي فاطمة زهره حطي نهار نهار الله حطي يوميا. شكرا لخالتي كريمة باح شجعتني، هي شجعتني بزاف انني نحط هذا الفيديو اليوم. المهم البنات غنشارك معكم واحد الفطائر ساهلين، عرفتوني مع الفطائر تنموت عليهم، تيعجبوني الفطائر بزاف. واليوم غنشارك معكم واحد الشيء زوينة لرمضان، واحد الفطائر ساهله يعني ما فيهاش تكاليف وداك الشيء، بما ان راه الاسعار غلات والوقت ما بقاتش كي كانت، وكل واحد حسن عوانة. يعني حنايا كل واحد تيمشي على قد جهدو كما تنقولوا. المهم البنات خليكم، انا وجدت هنايا ندرك لكم هنايا الحشوات والعجينه، راني عاجنه كلشي. نقرت العجينة في واحد الصينية دايرة هنايا، كتحكم لي عليها غير كترطب، نتوما تلقات مع كيتزمد عليها تما كتبدا واخا ما تلكاش مزيان. صافي البنات بقاو معايا باش ما نطولش عليكم الفيديو، وما تنساوش من ال like اللي دخلات تبدا بواحد ال like واحد التعليق زوين بزاف قبل ما تشوف الفيديو، وملي تشوف الفيديو تعليق اخر. يلا نتوما معايا. صافي البنات هانتوما الحشوه واجدة عندي هنايا، شوية ديال الكفتة ديال la dinde وبصيله وفليفله مشحرين وهاد شعرية الصينية ديال الروز صافي بالعطريه. وهنا نفس الحشوه البنات زدت عليها غير بطاطا، انا كتعجبني البطاطا بزاف. وهنا العجينة راه ترخات، هانتوما شفتوها قبيلة كنت زامتها في هذيك السوبيره. صافي دروكا غتجيني ساهله نطلقها، غادي نبدا نطلق فيها ان شاء الله. غنوريكم الطريقة دي كيفاش غادي نعمرهم البنات، كيفاش غندير لهم تيجيو بحال البوراك التركي بحالو تماما. المهم الفطائر كلها تتشابه، كتختلف غير الديكور والحشوه والزواق. صافي البنات المهم غادي نبقى نقرص نعمرها نتوما معايا. هانتوما البنات هنايا سرحت واحد الكويره بحال ما هكا، سمحوا لي على الصداع تاع التلفازه، راه الدراري كيتفرجوا وما يمكنش نحبسهم. صافي غنسرحها بحال ما هكا، وغادي نشد شوية من هذيك الحشوه غادي نحطها في الجنب هكا الاول، وغادي نقطع الجنب الاخر بحال ما هكا بالموس ولا بهادي ديال قطاعه ديال البيتزا اللي متواجد عندكم. انا ما قرصتش في سطح العمل، ما عندي مجرح شوية، حطيت هاد الصينية باش ما تقطعش ليا العجينة. صافي البنات غنعمرها بحال ما هكا وغنرو ليها، راه اصلا بديت راه حطيت في الطاولة ليها كما تشوفوا راهي في الجنب اللي هي حدايا. صافي نسيت انايا شعل الرينكلات ونسيت واش ما كنصورش. صافي البنات هانتوما بهاد الطريقة، سمحوا لي على صوتي، نروليوها بشوية باش ما تقطعش وتكون الحشوه باردة. البنات عندكم الحشوه ولا بقى لكم شي جنيب هكا خاوي عمروه من الجناب، خاصها تكون عامرة كاملة. باقي ان شاء الله غادي نقطعوها في الطاوه وغادي نهزها غير بشوية. البنات نتوما كتشوفوا الطريقة عندكم تقطع لكم. انا العجينة البنات عندي راه زوينة ما تقطع ما والو. صافي وغادي نستمروا نفس الطريقة وانتم معايا. وبنفس العجين حتى هو راه كندير دوك المحنجات هكا دائريين كنديرهم في الطاوه مدورة. المهم كل وحده وكتلعب على العجينة كيف ما بغات، المهم غير يكون هذاك الشيء زوين ومتول كما تنقولوا، ما تكونش العجينة غليظة، ونخليوه في الفرن حتى تكرمل، ما نزربوش عليها، هذا هو الاهم البنات. صافي البنات غنبقى على هاد الطريقة، غادي نكمل هاد الحشوه وغادي ننتقل الحشوه ديال البطاطا. كيعجبني البنات البطاطا والفرماج في هذا في الحشوه ديال الفطائر تعجبني بزاف. كندير هذوك les cigares ديال البطاطا مع بصله مشحره والفرماج البنات تجي زوينين. المهم كل واحد والذوق ديالو. هانتوما البنات راه العجينة غير قطعتها وزدت كندير فيها ما خليتهاش ترتاح. هانتوما واخا البصله ما كتقطعهاش، غير هو الدقيق عيان هاد المرة انا مابقاش زوينة، حتى حاجة ما بقات البنات première ولا كلشي مغشوش. هاد المرجانه كانت زوينه، كان كيطلع لي فيها مسمن زوين، دابا راه دغيا كتقطع، ما زويناش. عرفتي باش يلاه بانت في الاول المرجانه كانت زوينه. ضروري دابا دير معاها الفينو ولا شي حاجه. انا دايرة معاها والو البنات، غير هكا دقيق وصافي، دقيق المرجانه وصافي. حرش شويه، غير هو خليته يرتاح، راه درتو في هذيك ال soupière وخليته يرتاح صافي. البنات، انا كنسجل وما الحي زعما الدراري الصغار، لا اله الا الله محمد رسول الله. معاهم هاد الجيل اللي ولا دابا راه تصعيب يا البنات، ما كيعرف زكا، ما تيخاف ما حتى شي حاجه. الله يهديهم لينا وصافي. المهم نبقى بهاد الطريقه، كندير هاد الطريقة البنات، ولكن عمري ما صورتها معكم. وكندير ديك الطريقة ديال بحال المحنشه، حتى نديرها البنات في الفطائر. هانتوما ال ring light طفات ليا تاي، هاني شعلتها، عندي الاضاءة زينه، داكشي علاش شافتني بديت الفيديو حتى هي طفات صافي. غير الحشوه ما تكونش بطبيعة الحال سخونه، راه غتفرتت هادشي كامل، غادي يخرج لكم. وغادي نمشي غندير هادي وغادي نمشي نسخن الفران باش تقارمل على خاطر خاطرها. وفي الزيت البنات دير شوية المايزينا. انا ما عنديش، عجنت عجينه عادي ديال المسمن، الصراحة ما درت حتى اضافه، درت واحد معلقه الزيت صافي، حيت مع الزيت تتقرمش. هانتوما ال ring light اليوم شاده معايا الضد، انا كنشعلها هي كتطفى. هانتوما صافي، هكا غنستمر البنات بلا ما نطول عليكم الفيديو، بقاو تشوفوا التقرميشه كيفاش دايرة. صافي البنات، ساليتهم هنايا، استفتهم في الطاوله. عندي هنا الصفار ديال البيض، اللي بيضيف عليه شي اضافات يضيف. غادي ندهن كامل هاد الفطيره ديالي ونرجع معاكم باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف. وصافي البنات، هي الفطيره ديالي وجدات، طابت، هانتوما تقرميشه، يا سلام تقرمشات. ودرت عليها شوية الفرماج من هنايا، تصوير راه على قد الحال، التليفون كيبينش مزيان، جات مذهبه وزوينه. المهم انا غادي نحطها في الطبسه نقدمها معكم. المهم انا عجبني الفرماج ودرتو البنات من الفوق، نتوما تزيان اختياري. نتوما البنات كي تجي روعه محمرة دابا. صافي غنحيدهم ونحطهم في الطبسيل وانتم معايا سخونة. هانتوما البنات راه كلها تحمرات. وهذا هو البنات، هادو هما الفطائر ديالنا كيجيو زوينين. صافي درت عليهم الفرماج كيعجب الدراري. هانتوما البنات هادي ديال الشعرية الصينية والكفته وداكشي، وكاينين ديال البطاطا حتى هما. هادي يمكن تاع البطاطا. هانتوما معلق عليهم فرماج يجيو فنين الصراحة البنات، رائعين. المهم نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، فكرة وشاركتها معكم، اصلا مشاركة معكم في الاول ديال القناة ديالي. الا رجعتوا غتلقاو هاد الفطائر. يلا البنات خليتكم على خير، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم وتعاليق زوينة.